السلام عليكم. هنا فين وصلنا. المهم ا سي و بي قلنا الشونجمون دو باز. بعد ما حددنا لي فاريابل لانديس دو لي فاريابل سورتون اي لانديس دو فاريابل اونترون، غادي نديرو شونجمون دو باز. غادي نحددو واحد ا سي اخر و بي واحد بي اخر. دونك هنايا غنعطيوها ا سي لا فورم ستاندار و بي و ان و ان و او و اس. هذا بي هو عندنا اصلا، وهنا ان لو فيكتور ديال لي فاريابل اور باز، هنا او لانديس اونترون لانديس سورتون. هنايا غندخلو البيفو، هنا ندخلو لهاد لي بيفو فين هي بيفو. هاد بيفو هنايا غتريتورني ا، غتريتورني ا اي بي بيفوتي، غتريتورني ا اي بي. دونك هنا اما غتاخد لا طاي ديال دو بي ولا لو نومبر دو لين ديال بي. هنا فور اي دو ان جوسكا ام هنا غادي يشد لنا لي فاريابل ديال بي. شحال لا طاي ديال بي غياخدها كامله من واحد حتى ثلاثة ولا أربعة. ولا هنايا غتكون اف ا دو اس ان او، ياخد لنا لا فاريابل اور اونترون l'indice de la variable sortant et l'indice de la variable sortant. هنا لي لين لا لين غياخد لنا بحال قلت ياخد لنا شكون هو لا فاريابل sortant هو واحد، اونترون هو واحد، والسورتون هو واحد تا هو واحد. غادي يجي لا لين واحد وكولون واحد. هي هاد واحد غير هزتني لواحد، غيشوفها واش صغر، واش ديفيرون دو زيرو. الا كانت ديفيرون دو زيرو غيشوف اف دو اي ديفيرون دي اس. خص يكون لانديس اي فين وصلنا اي مع اس الفاريابل سورتون واش ماشي بحال ما كيتساواوش. الا ما كيتساواوش غيجي بي دو اي بحال قلتي هنا. علاش قلنا ما كيتساواوش؟ دونك هنايا قلنا لا لين هنايا اس هادي لي فاريابل سورتون، يعني اشنو هي لا فاريابل سورتون هنايا؟ هي اس ان. دونك ها هي هنا غيتحكم كامل في هاد السطر هذا. ها هي دونك لا فاريابل سورتون هي هادي، هي اس ان ولكن غيتحكم كامل هنا. دونك هذا هنا ما يقيس، خصو ما يقيس كاع هاد لا لين. خصو يجي ديك لا لين هادو واللي اللي جايين هنا ما يقيس هاد لا لين هادي. دونك غادي يجي لهاد لا لين الا كان différent de S. Différent si l'indice de la variable sortant, on ne touche pas la ligne qui contient la variable sortant. هنا la variable sortant خصو ما يقيسهاش، لا لين فاش كاينه la variable sortant ما يقيسهاش كاع. الا غيجي هنا بي دو اي انفيريور، هنا بي دو اي، هنا بي دو اي، هنا 12 قلنا ما خصو ما يقيسهاش. دونك غيقول لك 12 موان 12 موان بي دو اس. اشنو بي دو اس؟ هي بي دو واحد هي 7 حيت اصلا غنعوضو هاد اس ان اكس ان عوض حسبناها اون فونكسيون دي ايكغيك و اس ان. غنحسبوها بحال هكا. هي اكس كيساوي 7 موان 1 سور 4 ايكغيك. هادي غنحطوها هنايا اكس كتساوي 7 موان. غادي نعوضوها هنا، الا عوضنا غتخرج لنا 7 موان 12 موان 7 فوا ا اي ا دو 1 ا دو 2 فوا ا دو 2 1. هاد واحد اللي كاين هنا فوا 1 sur A de S de variable sortant. S l'indice de variable sortant هو 1 n de E. هي n دو واحد هي واحد. هنا 1 sur 1 على هذا sur 1 احنا حسبنا هي 5.
بي دو ان، بي دو ان هي 7، بي دو ان هي 7. هنا خصكم ديروا شي مثال، شي مثال عليه. المهم بنفس الطريقة ا دو ا حتى هي خصها تبدل، خصها تبدل. الا حسبنا اكس، بدلنا لا فالور ديال اكس، تا هاد اكس غنعوضوها هنايا وغنعوضوها هنايا، دونك غادي تبدل. الا جبنا هاد اكس هذا، الا عوضنا الى اكس ها هي اش كتساوي 7 موان 1 سور 4 ماشي 2 سور 4. يكريك غنعوضوها هنايا، دونك ا غادي تبدل حتى هي. ما غاديش تساوي هادشي، غادي تبدل حيت اكس مشات، اكس هي اونطرون وغتدخل اس ان، اس ان لا فاريابل واحد الفاريابل اخرى. دونك هادي الا كان اي ديفيرون دو اس، الا كانت اي كتساوي اس، لا لين دو السورتون. الا وصلنا لا لين السورتون، هاد لا لين بينا نخدمو في هاد لا لين هادي، اش غنديرو لها؟ حيت هاد اكس هادي مخصهاش تبقى، هاد اكس هادي قلنا اونطرون دو باز، خصها متبقاش هنا، خصها تدخل لا باز. خصنا نديرو لها بي دو اي ايكالا بي دو اي 1 سور ا دو اس سورتون ا دو واحد هي 7 سور 7 هنا 7 سور ا هي ا المهم نقدو هادشي، معرفت كيفاش نشرح لكم هادي. المهم هادي بيفو غتريتورني لنا البيفو. غنجيو لهنايا، هنا فاش يتروني ا و سي اش غيدير؟ خصو افيكتو ان بيفو، غيافيشي ا و بي. هنا اس زد غتافيشي حيت اكس كما قلنا هنا اكس تبدلات ليها القيمه، دونك زد حتى هي خصها تبدل هاد اكس هادي، غتبدل. غنحسبوها دونك فور جي دو ان. هنا احنا حسبنا كالكول لوبتيمون، هنايا لا فالور اوبتيمال حنا حسبنا فور جي دو ان، اف دو جي ديفيرون دو ان دو او تاب دو جي à C S in de J C E. Quand on remplace la variable entrante par sa combinaison dans Z. Dans Z. خصنا Z هنا نخدمو في Z دابا. Quand on remplace la variable entrante par sa combinaison dans Z. هنا غادي طاب J à C. هنا غنديرو واحد الطابلو غياخد لينا لي فاريابل حيت غادي نحسبو، خصنا نضربو في سي دو او. الا عوضنا زد، الا عوضنا بشي فالور خصنا نعوضو، غياخد لينا واحد السي اخرى غتبدل السي. دونك هنايا احنا سالينا هادي طاب اي موان طاب، هنا تكون هنايا طاب موان طاب. انا خصني شي كاميرا باش نبدا نكتب. اذا الشي صعيب باش تشرح هكا الطريقه باش شرحتو صعيب باش تشرح، دونك درت المهم الماكسيموم كيفاش نشرح لكم. خصني شي سيلو، خصني شي كاميرا اولا، خصني ميزانيه. المهم نتمنى اللي بغى ينقلها هو، حنايا كنقلو، اللي بغى ينقلها هو لا سوليسيون. نتمنى ما نكون نسيت شي حاجه، وشكرا. ما تبخلوش علينا، تشجعونا شويه باش نبدا نقدم شويه الدروس، وشكرا. اللي خاصها شي استفسار ولا شي حاجه نتمنى ترسلوني ولا تصيفطوا لي شي حاجه، ولا في الفيسبوك. دابا نحط لكم لو لين ديالي في الفيسبوك، وشكرا.